مساء الخير عليكم. سلام، أهلا وسهلا. وش راكم البارح؟ سافا أكو بخير؟ شكون مع الصحة؟ سافا. Alors, والله c'était pas prévu le live تاع اليوم. À la dernière minute. والله غير à la dernière, à 2 heures avant le... هنقول لكم 2 heures avant le vol. 2 heures avant le live, j'ai décidé de faire un live باش نوريلكم le scabetch اللي درناه البارح. En même temps, à la même occasion, on va faire un gâteau turc. سيسيما سلامة وش راكي؟ سافا؟ وش راكم مع الصحة؟ راكو بخير؟ مرحبا بكم، أهلا وسهلا، مساء الأنوار. دونك فوالا نستناو اللايف يطلع لنا شوية. إلا حبيتو s'il vous plaît partagez un petit peu، ماشي بزاف، كلشي ماشي كبير انايا. دونك فوالا. alors مرحبا بكم، اهلا وسهلا، نرحب tous les Algériens et les Algériennes partout dans le monde. فوالا مرحبا بكم كاملين. Merci pour vos messages, يعطيكم الصحة. Merci pour votre encouragement. عجبتكم لاسالات تاع البارح، عجبكم السردين الترك تاع البارح، عجبكم سكابيتش mis à part quelques commentaires. Normal, on fait avec. نقراو شوية لي ميساج ونبداو على بركة الله. Alors, Najat, bonjour Naziha, ça va, alhamdoulilah. Chalantou Marako Bkhair, Riyad, salam. Ma mère vous aime beaucoup. Elle a passé son week-end devant la télé à vous admirer. Riyad, Rabbi Taoul Amarha, votre maman, le grand bonjour et le grand salam. Rabbi Khalliha lakum, Inch'Allah, merci. Perle d'Orient, rebonjour, Aslama. Ça va? Je l'ai pas vu hier. Oui, il n'y a pas de problème. Le live, il était enregistré, donc voilà. Behiya Babou. Ah, merci. Merci pour ceux qui ont partagé. Marhaba bikrti. Aslama. Voilà. Je crois qu'on va commencer. Fafou Kara, bonsoir. Bonsoir, je كتبتي لي قيلة وقيلة اي سينيور تقريت سي سا راح attendez قلتي لي bonsoir سلام اي سينيور اهلا وسهلا سلام نزيهة سلام اليوم كي كملت un peu pas, je peux pas vous suivre, j'ai des invités جاييني معليش مرحبا بهم c'est pas grave, le live يقعد enregistré, y a pas de souci. نفيسة كاساسني عسلامة. اليوم كاين نقولكم واش كاين اليوم، كاين موسكوتشو تاع الترك rien à voir مع تاعنا، mais c'est une très bonne recette معمرة بالحاجات الملاح وساهل. Voilà, un cake si on veut. La recette تاع ma belle-sœur تركية هي اللي علمت لي نديرو، et le gâteau préféré de mon mari يموت عليه، هو اللي فكرني فيه d'ailleurs. comme خلاصو الحناين صحة ولهنا. Salut Naziha, c'est un plaisir de vous voir. الله يسلمك، je sais pas شكون بصح. Voilà. Alors, on va commencer. نبداو على بركة الله. حتى نكمل الكاطو ولا نوضر يدوخو حتى نكمل لو كاطو باش نوري لكم لو فاموس كابيتش كيفاش جا. مازال ما دقتوش والله ما دقت mais voilà. Alors le four تاعنا ceux qui vont préparer avec moi le gâteau
اللي راهم رايحين يديروا معايا en même temps le gâteau. Le four ديالنا نحطوه يسخن باسكو سي vite fait بالخف نديروه. Je vais me laver les mains ونبداو. ونبداو سافا راكم تشوفوا مليح ليماج لو لايف enfin l'image elle est pas ليندا بن كوكو عسلامة يا الشويطرة. البارح مسكينة الوغ ليندا شرات السردين وشرات كلش الا في افيك موا. انا كملت هي بوستات لي لا رياليزاسيون تاعها سكالا في اي سيتي جوست مانيفيك يعطيها الصحة دايوغ. الوغ درسا ما وجدتش ما على بالهاش لي حندير سكاباج ولا بالك ما فهمتش ولا مور ما دارت هذيك لا روزاس تورك فرغت فوق هذيك الدرسه. علاه وكلات. جو سوي بريت. elle va très bien elle va très bien. مرحبا بكم كاملين مرحبا بكم كاملين. alors واش تسحقوا في دايوغ جي بوستي لي زانغريديون. عندك نسيت quelques ingrédients ils sont pas tellement يعني nécessaires c'est facultatif على كل حال. اللي يحب يدير واللي ما يحب ما يديرش. عندنا 4 حبات ولاد الدجاج. اتاندي ما راكوش تشوفوا. voilà ça va là vous voyez bien mais تليفون شويه ما عودش. قولوا لي راكم تشوفوا مليح يا اخي. alors عندنا 4 حبات ولاد الدجاج داكوغ. عندنا كاس هي نورمالمون كاس سكر انا ديما نقص شويه هاوليك موان ان دوا. عندنا نص الكبير لا غروند مواتيي تاع الكاس تاع ولاد الدجاج هو عليا تاع الزيت. ندير ان بو بلوس كو لا مواتيي. عندنا ياغورت ناتور. اللي ما يحبش الياغورت ناتور ولا اللي ما عندوش il peut remplacer par le lait mais ياغورت ناتور خير. شوفوا راهو كاس ناقص ديروا ان بو يدمي خير. فوالا هاوليك انا درت كاس ناقص منه ابوبخي ان دوا يدمي. عندنا لا فاني. عندنا حاجه انديسبونسابل وهي القرفه. ان شاء الله كامل ديروا القرفه باسكو على بالكم صدقوني سي طبع اخر. سي الوغ نون سولمون مليحه بزاف لصحه بنادم و ان غو اكسيبسيونيل. تحبوا ديروا غير شويه مغرفه تاع قهوه ديروا. انا ندير مغرفه تاع العشاء معمره. واش عندنا تاني؟ عندنا حبه تفاح. حبه تفاح قطعتها انا اوندي. شوفوا قطعتها اوندي. عندنا اوسي لي ريزان سيك شويه زبيب. انا هذا اللي قعد لي تاع لا ديرنيير فوا كان مشمخ دونك جيتي فريمون اوبليجي باش نديرو اليوم. وعندي هنا زبيب مع لي فروي كونفي مخلط. شويه زبيب هذيك العينه الصغيره فو فوايي دايوغ دوك لازم نشمخهم. وفيه المشماش هذاك يا ربي راح لي اسمو سي بيان اكليغي راكو تشوفوا مليح. جاب لي ربي راهي الحاله مظلامه. الهرماس كيما نقولوا حنا الهرماس. فوالا دونك فوالا هادوما كامل سي فاكولتاتيف. نتوما واش عندكم في الدار. انا حنديرهم بوركوا باسكو راهم في الدار ولازمين لازمين لا روسيت تاعهم هكذا تجي. فوالا انا شمختهم شللتهم وخليتهم شويه في الماء. وعندنا تاني هذا والله ما على بالي وشنو زبيب. على كل حال كاليتي تاع الزبيب. شوفوا كش داير رقيق. شوفوا الحبه قد منها. نو ماشي زبيب هو عليا ولا لو ساك ما عنديش لو ساك رميتو. جو بونس كو سي دو توت واقيل كونفي يابس. ليسونسيال لي فروي كونفي اللي عندكم. شويه جوز كونكاسي تاني. فوالا جو بونس كو هادو هما كامل. لا فاني ديروا لي زاروم اللي تحبوا نتوما بيان سور. وعندنا زوج كيسان فارينه
زوج كيسان فارينه. نسيمه انت ما تحبيش الياغورت ناتور، على بالي ديري الحليب. وهذا ما كان تاميزي دو بريفيرونس نصيروهم. الي نبداو. انا حطيت الفور يسخن ا 170. بسم الله. حطوا ولاد الدجاج. تحبوا ديروا في البيتراي دور سي بوسيبل، تحبوا ديروا بالباتور. الوغ بلا ما نكسر راسنا البلون وحدو والجون وحدو، كلش en même temps. Bonjour, bonjour, bonne journée. Hasiba Balaska, je pense. Voilà, classique. بصح il est extra. Le fait اللي فيه القرفة وفيه هاد انا هذا سي لو غاتو بريفيري تاع مون ماري، il adore. داير هو اللي فكرني فيه. باش نديرو السكر. فوالا. يلا نديرو وشنو يفو يطلع لنا بيان. يفو يطلع لنا تري بيان le jambon, enfin les œufs مع le sucre. Arranger l'éclairage. Ça va donc? Surtout, attendez, je vais allumer هذا là au frère. وقولوا لي ولا سي mieux. Ça va? C'est mieux comme ça. Très bien. Linda Bunda, bonjour. Merci beaucoup. صباح ببرج بوغريريد. اهلا وسهلا، مرحبا. شوفوا انا راني في اللايف، ما حبيتش نكتر بزاف. نتوما تكونوا وحدكم ديروا بيان، مي الوغ حتى يطلع لكم تري تري بيان. سافا طلع ماشي كيما كانوا بياض، مي سادير دو بريفيرونس ان بو بلوس. نزيدو نخبطو ان بو بلوس انا باش ما نكترش عليكم. فوالا دوك نديرو الزيت. فوالا. نزيدو لو ياغورت. فوالا. نديرو لا فاني.
Ah bon, toujours pareil. قبل ما نبدا اللايف مسحت pourtant الكاميرا. شفتو. Attendez. ودركا كي شراهي ليماج. ليلى السلام عليكم من ايطاليا. عليكم السلام ورحمه الله. كاسكو تو في اختيتي ولا غير هضرت معاك صباح وما قلتلك شفتي سيتي با بريفي. ما طنط هضرت معاها صباح وما قلتلهاش راح ندير لايف باسكو جي ديسيدي 2 heures avant le vol avant le live. دونك اختي راني ندير موسكوتشو تركي كيما يديروه الاتراك. فوالا راني درت لا recette تاع بيرين. فوالا تاع ما بيل سور سي سا recette. دونك il est extra. alors رانا درنا l'image est sombre. alors s'il vous plaît اكدوا لي على l'image c'est important quand même. alors كيفاش راكو تشوفوا s'il vous plaît. سلام نزيهة. سلام عليكم السلام. فلو ماشي من عندي والله ماشي من عندي. انا راني نشوف فيها هنا تري بيان. alors vous quittez le live وعاودوا وليو peut-être que ça va s'arranger ان شاء الله. très flou. elle est floue l'image est floue. oh là là شفتو c'est bizarre hein. c'est bizarre. pourtant l'internet elle est extra. non juste un peu flou. toujours pareil. bonjour Naziha c'est flou. oh là là trop flou. مليحة l'image sombre. وعلاه pourquoi pourtant c'est bien éclairé. الكوزينة ضاوية. فلو الصوت مليح. راهي مليحة الكاميرا تري فلو غير واضحة الصورة. سي بيزار. شوفوا vous patientez دقيقة برك. alors قولوا لي سينو نعيط لوليدي يجي يشوفها يجي يشوف لي toujours sombre très flou. patientez دقيقة. كم وليدي ما يحبش يبان في الكاميرا alors نقلبكم سامحوني. attendez انا حبت تنقلب. فوالا دقيقة برك je reviens 2 secondes. وماشي ماشي الكاميرا هي منا بصح هي منا وليدي باش تكون خير. اي سي با هنايا هنا مسحتها تري بيان. شوف لي يونس شوف كلهم يقولوا سي فلو اي سي سامبر. استنى شوف بصح هنا اللايف يخرج تري بيان في لا تابلت سي نت. كملي لاباس انا نفهمو. كملي ايه بصح لا سي مسحتها يونس بو عليا مسحتها تري بيان. بالك تنقلب t'as vu. ودركا je pense elle a mis le filtre. لا بو على سعدي ما نعرفش كامل هاد الحاجات. نو ما درتش الفلتر. ما على باليش كامل كيفاش يديروه.
مليحه راهم يقولوا لي سي سا نو سافا هاي تري بيان بارك الله فيك وليدي هي دوكا كي تقلبي الكاميرا ها تشوفي وجهك ها ومن بعد هنا فيكم كي تشوفي وجهك هنا ها وانا زعما وجهك هاو هنا داكور. ديري صبعك هكا من بعد تشوفي روحك فيه من بعد تقعدي غير طابزي هكذا بالوحده حتى تشوفي وجهك فيه صاحب نت اوكي ميرسي بوكو نوني يعطيك الصحه وليدي ميرسي شتو كيفاش يخطيونا ولادنا كي شنو ولاو شتو alors maintenant c'est bon قولوا لي سي ميو فوالا خاطر لا كيفاش الواحد يدير ويشقى وكامل وانتوما ما تشوفوش مليح فوالا هيا تري بيان شتو احنا افاش ما نجمعش مي انا لا تكنولوجي نكملها لا تكنولوجي لا تكنولوجي خاطينا الله غالب مزيه كاين ولادنا اوراني واحد العفسه نديرها هكذا نعبز هكذا في ليكرون بون الوغ نكملو وين حبسنا في لافاني والقرفه ندير درك نرمي راكو تشوفوا دركا واقي ما كنتش تشوفوا فوالا فوالا تري بيان راكو تشوفوا سي بوكو ميو بارفي الي نرميو دركا التفاح من قبل درت له القارص باش ما يكحلش باسكو قطعته من قبل مي طاح لي عظم تاع القارص راح الي نديرو هاد التوت هذا المواسي نديرو زبيب نرميوه هكذا ونا با بزوان نواسيوه في لافارين اي تو سا نرمي هاد لي فروي كونفي هادو اللي درتهم نزيد نحطهم هنا ونزيد شويه انا ما عنديش الجوز كونكاسي راني نكسر فيه هذا ميرسي ا فوتر فيس الله يسلمكم مزيه راهو في الدار مزيه لي طاميو الحمد لله يسلمكم ميرسي كي راح تعيط له قال لي كيفاش ندخل قال لي الباب راهي مقابله تليفون كيفاش ندخل قلت له قلبتها على بالي اللي ما تحبش تبان جو لو سي قلبتها تنكيت با هكذا الله غالب يسون كوم سا ولادنا on peut ne pas mettre la cannelle شوفوا لا روسيت تاعها لا روسيت الاصليه بالقرفه يديروا لا كانيل والله ما يجيكم بزاف لو غو سي كاميم يجي دونك اللي ما يحبش القرفه سي فريمون ما ديروش نحيو القرفه ما ديروش القرفه اي بي سي تو سي با غراف مي انا قلت لكم لا روسيت الي هذا راه كسر لي راسي ارميتو كيما راه خليت غير حبيبات سا سوفي الجوز ثاني الي ان بو امبورطون ولا عندكم سي ميور ولا ما عندكمش سي با غراف فوالا كيفاش ندير الباتور انا نخلط هكذا اونكور راني ما درتش بزاف القرفه انا ما بيسور دير زوج مغارف تاع العشاء والله انا ما حبيتش نكثر درت مغرفه درت اون كويير سوب الي دركا اون فا تاميزي لا فارين اللي عندنا زوج كيسان الكيسان اللي كيلت بهم ساعه تاع لي مالفا ندير بهم تاع 200 مليلتر لي فيغ نديرو لا فارين كيلو بها هنا راني حاطه 400 غرام دو فارين ou bien اللي ما عندوش دوك الكيسان كلاسيك يدير 400 غرام دو فارين de préférence نصيروها باش لو غاتو يجي انكور خفيف بلو ليجي يجي امبيكابل نرميو ان ساشي دو لوفور لا لوفور شيميك مع لا فارين
فوالا ونبداو نخلطو. الوغ موسكوتشو هذا ديالنا il est très riche فيه الجوز، فيه الزبيب، فيه التفاح. نسيت حاجه بصح الله غالب ما عنديش، انا خرجت الصباح جوستومون باش نشري يديروا له اوسي قشور التينه بصح هذيك التينه الكبيره، الكبيره الخشينه اللي عندها لا بول تاعها خشينه، اللي توالم مع توالم نديروها معجون. فوالا اللي توالم نديروها معجون. هذيك هي اللي توالم. جي با تروفي، لقيت ما شريتش دايوغ، لقيت تينا بوفين. لا بوفين ما كاش كيفاش. تاني نقطعوا ابوبخي نص حبه القشور تاعها ونقطعوا اللي ما عندوش لي فروي كونفي. سي بور سا انا درت لها لي فروي كونفي كانوا اندستريال. تينا تاني هكذا نقطعوها، على بالكم واحد لي سافور، واحد البنه. انا خلعتني نهار شفتها تقطع هكذا في القشور تاع التينا هكذا طريفات صغار، ماش نختها ما غلاتها ما والو، ما تلقت المروريه. انكرويابل. فوالا شوفوا كيش يجي. بون هنايا الباتور ما كلاش نزيد. شوفوا كنت تشوفوا فواييه يبان شوكولا فيه alors que non ماشي شوكولا، لا كانيل. on va prendre le moule تاع موسكوتشو. ندير له انا شويه زيت، نمسح جوانب كامل تاع لو مول بالبانسو. والله صدقوني il est très très bon. الطياب تاعو 25 minutes ماكسيموم. انا اونتر طون جبت لكم نجبدو السردين نحكيو شويه عليه. فوالا ونزيدو نديرو دو لا فارين. نرميو الخليط ديالنا بسم الله. راهي واحد السخانه اليوم في اسطنبول، باش نقول لكم يفي تري بو. الله يجعلها عاده على كل حال. فوالا شوفوا فوالا ونحطوه يطيب في الفوخ à 160 au milieu, chaleur tournante, ventilo. ولا شوفوا نتوما كوشتكم كيش ندارين طيبوا، كيش ندارين طيبوا لي غاتو ديالكم. با نديروهم هكذاك. دونك فوالا سامحوني دقيقه برك. جو نيتوا لا طابل.
Masha'Allah. En France, il pleut. Alhamdulillah. Tant mieux, très bien. Redonne-nous la recette. 4 حبات ولاد الدجاج، كاس سكر موان ان دوا، تحبوا ديروا كاس سكر ديروا كاس سكر، كاس زيت موان دو دوا، كاس زيت موان دو دوا، كوا دوتر، السكر الزيت قلت، كاس ياغورت تاني موان ان دوا، غوز توليب عسلامة. Donc voilà, un sachet de levure, زوج كيسان فارينة، هادو هما، والتفاح une pomme مقشرة، قطعوها des petits dés، والزبيب les fruits confits. واش عندك ديريلو القرفة تاني une cuillère à soupe de cannelle, قرفة en poudre bien sûr. هذا هو. La recette elle est postée. Elle est postée la recette et le live. Les machafs début, il est enregistré, il sera enregistré inchallah. Donc vous n'allez rien rater. Voilà. Bonjour Habiba. Vous êtes rayonnante, comme d'habitude. Nadi, Allah يسلمك. Ritaj, bonsoir chef. Donc, comme d'habitude. Et je viendrai lire vos messages. Les messages d'Yelkom. Et je vais répondre à vos questions. Ouais. Alors, ce qui concerne le scabbage, sardine en escabeche, نجيبها. أنا جبتها شوفوا، جبتها من الفريجيدير والله ما دقتها. دايوغ تشوفوا تعرفوا. جبتها ça fait 2 heures à peu près. Ça fait 2 heures de temps اللي جبتها. دوك نوريها لكم. Je vais faire la présentation قدامكم. يا سلام يا سلام يا الحبيبة ديك الريحة اللي راهي. شوفوا شتو هذيك شتو كي شربتو البارح بالتشرميله المرقه. شوفوا وين راهي قعدت غير شويه زيت. لازم داك الوجه هذا كيجينا ميدم. سي اون ريغل. شوفوا يشهي. مازالو بارد شويه، مازالو بارد. انا نخليه هنا ومن بعد ندير الدغيساج. نقسم قدامكم حتى يوجد لنا لو غاتو. نقسم قدامكم ونوري لكم كيفاش جا. الله يسلمكم. ميرسي بوكو. ميرسي vous êtes adorable. ربي يحفظكم ان شاء الله. Merci beaucoup, merci moi qui vous remercie. يعطيكم الصحة. شوفوا maintenant je dois البارح كاتت لكم لا روسيت كي قلينا السردين ديالنا. انا قليتو بلا درسه. بوركوا باسكو صافي ترو. لو كان قليناه بالدرسه ونزيدو نديرو له التشرميله بالدرسه وين بيها صافي ترو. يجينا زافر بالثوم. فهمتوا؟ الوغ دوكو انا قليتو كيما تعلمت. انا سي ما روسيت. Et à chaque fois في les live تاعي كامل في طيابي كامل je respecte le goût تاع الناس. je respecte le goût تاع الناس. كل واحد حر يديروا. انا شوفوا درتو دو سيت فاسون. التشرميله درتو كيما نديرو كبده مشرمله وبطاطا مشرمله تشرميله. وحنا لي زالجيروا التشرميله يجي معاها تمشي معاها الكرويه. سي اون اوبليغاسيون ما فيهاش هضره. القرفه ما تدخلش في الكحل ما يدخلش. الدرسه بالكرويه تشرميله. وهاد سكاباج هذا كاين ميل روسيت. مانيش نقول هاد لا روسيت تاعي سي ما كاش خير منها. نو
pas du tout. كاين mille d'ailleurs les français le gourd les pieds noirs يديروا plusieurs recettes. Voyez, donc plusieurs recettes. كاين يديروا سكابيتش par contre كيما درتو انا ما يديرولوش الشرميله يديرولو صوص طوماط. فوالا دوكا كي تدخل لا صوص طوماط يدخل فيها الكمون، يدخل فيها الكمون. لا صوص طوماط كيما حنا نديرو الشطاطح تاع الحوت، كلب البحر شيان دماغ ولا السردين ولا نديروه بالكمون. الاصل الشطيحه تاع الحوت بالكمون. صوص طوماط، لا طوماط فريش اي لا طوماط كونسونطري والفلفل الاحمر والكمون والرند ولوريي سافا افيك سي كوم سا. فهمتوني وشنو هو قصدي؟ البارح كي كنت نقول لكم كاين قاعدين يقولوا لي الحق جانتيمون اي بوليمون، كاين قاعدين يقولوا نو الكمون. وي شوي داكور مي الكمون ماشي في التشرميله، الكرويه في التشرميله والكمون في لاصوص طوماط. الحواتي كامل الحوت كامل اللي نديروه شطيطحه نديروا له الكمون. Voilà. Alors si vous êtes d'accord avec moi, Allahumma barak. Si vous n'êtes pas d'accord, معليش. عندي ما نقول. داكور حنا انا صديق راني جو بارطاج معاكم كيفاش تعلمت، كيفاش نطيب، كيفاش ندير. فوالا نحبطكم شويه باش ما نقعدش نطلع في راسي. فوالا هذه هي هادو هما الاصول ديالنا وهذا هو الطياب تاعنا. وانا هكذا تعلمت ديت على لا فامي باترنيل وديت على لا فامي ماترنيل وديت كيما هاد سكابيت هاد لا روسيت هادي تاع عمي رمضان تاع عمي الله يرحمه ويوسع عليه. il le faisait comme ça de cette façon et elle est très bonne تسمى il a été logique. لو كان دار التشرميله ودار الكمون ما نتبعوش باسكو التشرميله توالم الكرويه ولا صوص طوماط توالم الكمون. فوالا هذا ما كان. je voulais dire ça. après انتوما تحبوا ديروا له الدرسه بالكمون ربي يسهل بالصحه والراحه. يا اوكي بروبليم يعني جو ريسبكت لي غو. يسلمكم. alors mes amis je vous demande حاجه. j'ai un cousin à moi il est راجل كبير il est malade il s'est fait opérer البارح il est malade مسكين. 40 دعوه تاع انسان غريب ان شاء الله تكون مستجابه. ندعيو له هو والمؤمنين كامل ان شاء الله ربي العزيز يشفيه، ربي يرفض عليه هذا الضر، ربي ان شاء الله يردوا لماليه سالم غانم ان شاء الله. فوالا نتمناو له ان شاء الله ما يتعذبش راجل كبير مسكين ان شاء الله ما يتعذبش. هذا ما كان سيتو ربي يشفيه ان شاء الله وربي يطول عمره هو والمؤمنين كامل. فوالا سي ان بابا دونك فوالا ربي ان شاء الله يشفيه هو والمؤمنين كامل. فوالا ادعيو معايا برك سيل فو بلاي. فوالا هذه هي. بارك الله فيكم ميرسي بوكو. يعطيكم الصحة اللي راهم يقولوا لي ربي يشفيه. يعطيكم الصحة ميرسي بوكو. الي نقراو شويه لي ميساج. امين رب العالمين. Bonjour Tata des USA. Vos recettes sont bonnes et réussies. Allah يبارك. Mon point de vue, j'adore cumin pour les sardines. Oui ma chérie. Et Allah يحفظك. Oui ma chérie. Mais il faudrait goûter. تشرميله بالكرويه في السردين. même انا je suis شوفوا راني معاكم à 1000%. السردين الحوت كمون ما حتى هضره يدخل معاه الكمون يمشي مع الكمون. سي كوم سا هذه هي. او جو سي با
ما على باليش لا غوسيت دايره هكذا تشرميله باسكو فيه تشرميله ما نقدرش ندير لها الكمون. صوص طوماط شوي داكور، صوص طوماط يدخل الكمون وتدخل يدخل الرند وتدخل لا طوماط فريش وتدخل لا طوماط كونسونطري. فوالا ابخي نتوما ديروا كيما حبيتو، يا اوكان بروبليم. جو ريسبكت فوتر شوا، جو ريسبكت فوتر غو اي بي فوالا. بحال العصبان نقول لكم هذه حندير حقا دون كالكو جور ان شاء الله. جو في بارطاجي معكم العصبان تاع الجزائر باسكو توحشتو و enfin ça fait pas longtemps اللي درتو كليتو في الجزائر مي جو سي با جي انفي دو لو بارطاجي معاكم باسكو هضرت مع دي زابوني بزاف ما يعرفوش يديروه. بور لي جون اللي ما يعرفوش، الناس الغربه كاين بزاف الناس ما يعرفوش هاد لي بلا تراديسيونو ديالنا. les plats traditionnels ديالنا ما يعرفوهمش، les gâteaux traditionnels تاعنا ما يعرفوهمش. دونك جو بارطاج معاهم et ça va être un moment ان شاء الله agréable. انا العصبان باغ اكزومبل je sais pas si vous êtes avec moi، حنا نديروا له البصل، القرعه، بوكو دو بصل، النعناع، حشيش مقطفه، الدلالسه باغ اكزومبل ما يديرولوش الحشيش، يديرولو غير النعناع. كاين بزاف دلالسه اللي يديروا الحشيش العصبان غير بالنعناع ما يديرولوش الحشيش. انا ندير له هادوما كامل وندير له راس كبير تاع الثوم درسه يجي حريور درسه بالكرويه. فوايي كاين الناس العصبان ما يديرولوش الكرويه. فوايي دونك كل واحد كيفاش ناض، كل واحد كيفاش كبر، كل واحد كيفاش تعلم يطيب، كل واحد واش رفد على ماليه. اليوم الحد بداو يسرعوا فينا والحال شباب بداو يسرعوا فينا باللعب والشقلاله. دونك فوالا مي زامي. فوالا حنا تعلمنا نديرو تشرميله بالكرويه، ما نقدروش نديروها بالكمون. فوالا ابخي الواحد يدير. كاين دي فام والله ما يديروا لا ديفيرونس اللي يدخلوا مساكن صغارات يدخلوا جدد الكوزينه ما يديروش لا ديفيرونس انتر الكمون والكرويه، ما يديروش لا ديفيرونس انتر المعدنوس وحشيش مقطفه، لا كوريوند والبرسيل ما يفرقوش بيناتهم. دونك فوالا allez بلوك هاد لي شارلاتون هادو لي صدفونا. فوالا وكاين ديفيرون دو بلا ديفيرون دو فريمون الله يبارك لي بلا تاوعنا. كاين سكيكدا يديروا كسكسو بالحوت، حنا كي نشوفو نقولوا سي با بون اي بان نو يفو غوتي. كاين دلالسه يديروا الكسكسو يجي كي العسل تري بون. حبيت نديره لكم دايوغ كسكسو بكلب البحر شين دماغ ولا البونيت باغ اكزومبل اي سي تري بون، سي تري بون. يديروا شوفوا يديروا رشته بالعصبان. Et si vous allez la goûter, والله العظيم غير c'est une tuerie, c'est très bon. وخلي كاين تاني تاع القبايل، كاين تيكربابين يقول لك عصبان بالدقيق. سي با بون، faut goûter d'abord. c'est un délice. الدباره تاني هدرت عليها 1000 خطره انا باسكو نموت عليها، هذيك لازم نشيلها الفول. وقلت لكم نهار يكون البرد جو في لا فيغ تاني. سي طبع اخر تاع ناس بالسكره. دونك فوالا الانسان كيما نقول لكم حاجه ولا غير نقول لكم كلمه ما باليش الا قريتوها. البارح دخلت وحده في الكومونتير ماشي مداريه نهضر انا هاد الامورات اكزاكتومون باهيه
باهيه بايو بيان سور سي ان كويزين كل واحد يطيب على حسب اذواقه كل واحد سي با une science exact exactement mais après quand même il faut respecter certaines choses quand même il faut respecter certaines choses كاين حاجات اللي فريمون ما يوالموش alors كاين اللحم يا ربي ان شاء الله ما نغلطش ما يضحكوش عليا الوهارنا تاني جي انفي دو فير هاد لو بلا يا ربي ناس وهران بركوكس التعمير ارواحي ذوقي في فوالا وهذيك انايا دار عمتي الله يرحمها راتبه الله يذكرها بالخير شي باسي عليها افيك نو طيب بزاف باسكو ما طانت الله يرحمها عاشت في وهران الا فيكو اورون الله يرحمها ويسع عليها دونك طيب قعدوا في هذوك يطيبوا بزاف اغاني هذيك الحريره تاعهم وهذيك الشريبات تاعهم بالتشيشه ما تشبعش والله ما تنشبع لي جون دو تلمسان اوسي ما جي مانجي عند لي تلمسانيا سي على بالكم حراير فريمون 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 محمر دوغون نو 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 برقوق اللحم بالبرقوق واقيل واحد لو بلا سالي سكري سي اكسترا سي اكسترا دونك فوالا ما هضرناش على لي جون دو ليست باسكو راني درت كوميم راني درت با مال دو بلا تاع لي جون دو ليست جاري تيا ما درت لكمش تختوخه تيا اون فا فيغ كاشي نهار تختوخ تتفر تختوخ تتفر كي رحت للجزائر درتها لهم فوالا عيشه سكان قالت لك يقولوا جو سي با دو كي elle parle يقولوا شرموله et les algérois disent تشرميله تشرميله فوالا والرشتا كاين الرشتا المرقه بيضه تجي كي العسل تري بون باللفت بون كاين يديروها اللفت والقرعه لي جون يسون ليبر فو با كريتيكي لا وعلى درتي لها هذه نو كل واحد حر شاكاي ليبر يطيب كيما يحب وشنو كاين حاجات اللي يفو لي ريسبكتي هذا ما كان كيما حنا الرشتا باغ اكزومبل نديروها حمراء دلاسه حنا في دارنا نديروها حمراء مي ماشي حمراء مي تجي حميمره وديك اللفت نديروها غير باللفت والحميصه والرشته ما تحبش اللحم سبحان الله تحب بالدجاج برك حنا نديروها فوايي كاين يديروها بيضه بالمزهر اي تو سا انا باغ كونطخ فوايي سي دي غو انا هذيك تاع المزهر ما نحبهاش pourtant je suis algéroise ولي زالجيروis يديروا المزهر في الكسكسو ويديروا المزهر في الرشتا ويديروا moi j'aime pas c'est des goûts après شرموله ناس بليده très bien voilà bonjour نزيهه المردود يا يما voyez c'est très bon زفيطي تاني سي انا ما عنديش المهراز ما عنديش التاويل اوترومون نديره لكم والله غير نديره لكم يا اوكان بروبليم تاني بركوكس بالقديد ولا واسمهم لي جون دو ليست يديروا الخليع عندهم هذيك يعيطوا لها النعمه الكحله او لا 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 سي تري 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 بون ماكلتنا كيما يقولوا وقطع c'est les Marocains qui disent charmoula. Ah, d'accord. Charmoula. Et je sais pas. رشتا c'est au poulet. Ah oui oui. تشخاتشخ par contre دجاج واللحم. كيما تيكربابين باغ اكزومبل دجاج واللحم. انا نديرو هكذا. وكل واحد ومقدورو كل واحد كيفاش يحبو. دونك فوالا ان شاء الله ربي العزيز يقدرنا on va partager plein de choses ensemble ان شاء الله حزيه سلام عليكم السلام ورحمه الله نسكرو شويه
Après, أكلة تاع ناس مسيلة وسعيدة وبسكرة يجي حر بزاف. والله غير لي بلا تاعنا يعني الله يبارك سي extraordinaire, c'est extraordinaire. Donc demain inchallah si vous êtes intéressés le live تاعنا لميا آية عسلامة يسلمك وهبة حجيج c'est ça حجيج الله يسلمك merci. غدوة inchallah il y aura du pain complet نديرو du pain complet ما فيه والو تاع الريجيم. يلا نبداو الريجيم بسم الله. Moi j'ai trop grossi. نزيها s'il te plaît j'attends toujours غريبية قسطنطين ولا غير نديرها اوكي ولا غير برومي باهية بايو برومي. انا على كل حال كما يقولوا هما ما تصلحليش في يدي باسكو الغريبيه ما تحبش اليد السخونه تحب اليد البارده داكوغ مي نديرها بالباتور وتحب الزبده انا نديرها افيك دو بور. كاين دوكا يديروها بالسمن تجي تذوب كامل بصح البنه لا فغي غريبيه تاع قسنطينه سي بالزبده وما فيها والو ما كاش اسهل عليها ولا غير نديرها يخلص لي برك هاد لو غاتو دون كيلكو جور دون ابو الغاتو هذا ما يبطاش يخلص كي العاده جو بارطاج من السلام عليكم. Coucou de France, je t'adore. Pardon, j'adore ta cuisine. Kif, merci. Rose Tulipe, je suis à la montagne. À Shri'a, il fait froid. Ah, c'est magnifique. بصحتك. والله يفكرك في الشهاده غزالي داهو قالت لي شير نزيهه moi je cuisine très ونسيتي واقيل بيان très bien الله يبارك عليك ما شاء الله mais j'aime beaucoup te voir et apprendre autre recette turque. البارح دخلت شفت وحده قالت لي j'aime pas les plats turcs, j'aime pas la cuisine turque. D'accord, tu es libre راكي حره بصح علاش محسوب تدخلي وتخلي لي هذا الميساج محسوب علاه pourquoi جيت انا قلت لها vous êtes libre قلت لها بصح هاد لاباج هادي ماشي une page simple تاع ماكله بون سي فري راني دخلت دوكا لي بلا تاع الجزائر بلا تاع بلادي تو سا طون زون طون ندير لي بلا هادو مي ما ننساش لي سافور تورك باسكو ما باج il faut pas que j'oublie le thème de la page c'est les saveurs de la Turquie. C'est les saveurs de la Turquie. انا كي نشوف باغ اكزومبل ما نحبش الماكله تاع الترك ونقرا لي سافور دو لا تركي ما ندخلش عليا ما ندخلش كامل علاه ندخل ونخلي ميساج علاه يعني pourquoi واش راح نقول لها وي دونك لي مان شود ما تصلح لهمش الغريبيه هكذا يقولوا يسلمكم فاتحه يسلمكم ميرسي بوكو. المهم غدوه فوالا لو ديسير تاع لي كوان غدوه ان شاء الله نديرو لو كايماك اليوم كي نكمل اللايف ان شاء الله جو في بوستي كامل لي زانغريديون اللي لازمين اي يا بليزيور غريبيه كاين بزاف avant de critiquer ou dire ce n'est pas bon il faut goûter ولا غير قلت لها وقالت لي نحب لي بلا تاع بلادي انا نسيت ما كملت لكمش قالت لي نحب لي جيم لي بلا دو مون بيي قلت لها ما aussi j'aime les plats de mon pays je sais pas ما قلتها لهاش هذه mais d'autres saveurs c'est bien de les savoir de les goûter plutôt d'apprendre d'autres saveurs de goûter tout ça وانا je partage معكم الحاجه البنينه كاين ماكله تاع الترك كاين des plats il y a des gâteaux il y a des plats ils sont pas bons
والله ما بنان. إبا ما نديرهمش معاكم. ندير الحاجة البنينة. جو بارتاج. جو سوي مالغري تو جو سوي الجيريان. يعني كنت راح نقول لكم ابوبخي بالتركية شوي لابيلا. يعني on a presque pratiquement on a le même goût. Voilà. دونك الحاجة البنينة على بالي بلي تعجبكم دونك فوالا. سيل فو بلي ديري لنا بقلاوه. درتها البقلاوه درتها بليزيوغ فوا. درت الكاريات درت الغولي. لا درتها. دخلوا في لاشين في قناتي يوتيوب لي سافور دو لا تركيا افيك نزيهه. تسيبوا البقلاوه غولي تسيبوا البقلاوه كاريات. والله يا غاني يا عبد الرحيم الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا في حياتي. شوفوا même les راكم في les groupes de cuisine وكامل. J'ai toujours mon Facebook, il a toujours été, enfin ces dernières années. اسمي هو اسمي اللي راهم ابوني معايا. داكور. جامي في حياتي خليت ميساج شكون قال نزيهه تولي دير لي لايف وتكون عندها اون باج وشكون قال. جامي ندخل نشوف. جامي الا خليت الا عجبني لو لايف لا بيرسون اللي راهي طيب وعجبتني ماكلتها نكتب لها. ويلا جي با ايمي نخرج. ما نقول علاه ما نقول كيفاه ما نقول غير دو تو. ربي راه شاهد على كلامي. الحمد لله الحمد لله يا ربي. فوالا. عندك وحده ما نقدرش نجبد اسمها دير لي لايف راهي عرفتي. والله ما نجبد اسمها انا ما نحبش نشوي ونقالو. جيم با. دونك اون فوا دارت واحد الحاجه ما عجبتنيش. والله دارت واحد الحاجه ما عجبتنيش. كتبت لها هكذا بصح سي با ميشون. والله غير حاجه تنقال على بالكم. بديت نبكي من بعد كي تلحمي اللي قلتها. والله العظيم الحمد لله. عاودت بعثت لها لي زيكسكوز. هذه قلتها با جو لو دي ما نخبيش باسكو الانسان ما راهوش معصوم على الخطا. نغلطوا ايبا كتبتها لها جي ريكتيفيي ما فوت. طلبت السماح وماشي غلطه شغل من حقي نقولها مي فالي با نقولها لها في اللايف pendant le live et c'était pas méchant c'était pas grave du tout et j'ai demandé des excuses. راهي بارك راهي بارك واحد الريحه راهي شوفوا. الوغ اللي يحب القرفه ريحه القرفه ريحه التفاح ريحه الزبيب ريحه الجوز ريحه لافاني. سي مانيفيك ما شاء الله. شوفوا بلا طاب اون برون كي العاده والعوايد اون برون ان كوردون. شوف لو كوردون وإلا خرج لي ناشف معناتها انا ما شفتش الساعه على كل حال نورمالمون وقته. بارفي. وعلاش طفات هذه؟ صلاة على النبي ما شاء الله. اولا لا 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 سي دوماج. واش راح نهضر يا ربي استغفر الله. جو سي با كاسكو جالي دير. والله ما على بالي واش راح نهضر. واحد الريحه راهي. الوغ نوضو ديروه. Je comprends pas pourquoi elle bug à chaque fois comme ça. Donc je vais le démoler ونقطعو et je vais faire le dressage تاع السردين تاني ندوق قدامكم نوريه لكم. سامحوني 2 secondes.
Pardon. Ah. Alors, voilà, سامحوني, excusez-moi. Bismillah. Oula, c'est chaud, hein? ونورمالمون خليه يبرد شويه. وي باردون. نعم يعطيك الصحه. ميرسي ميرسي وليدي. كنزو معز يسلمك. الوغ هادي je peux pas la toucher. يتغلي. وعلاه محسوب راني في اللايف؟ علاه محسوب؟ علاه؟ الله غالب. دونك فوالا. Voilà. ندهنو شويه هاد العواد تاع القرفه ديالنا باسكو باش يجيو يبرقوا. الله voilà. Bon, si on veut, on peut saupoudrer le hagda sucre glace من الفوق, mais Anna, je trouve que c'est pas du tout nécessaire parce que voilà. Allez, on va faire ensemble le pardon, دقيقة برك. درنا quelques tranches de pommes. قريفة. فوالا. واش نزيدو حبيبات الجوز زعما سي في افيك الجوز والتفاح وهذاك لو كرو باش ما يقعدلناش فارغ.
فوالا مي زامي. الموسكوتشو التركي. دوك نقسم لكم خليوه يبرد. داكوغ، خليوه يبرد شويه. الوغ دوكا نروحو للصح. لا ساردين جو في غوتي قدامكم. داكوغ، تحبوا تقطعوا لها شويه معدنوس. على بالكم راني نخمم باش نرفدها والله. اتوندي قبل ما نقطع. قبل ما نقطع ولا غنوريها لكم. دابور شوفوا من الفوق قاعد غير ليدان. كنت تشوفوا فوايي قاعد غير ليدان برك. شوفوا واش تشوفوا مليح. فوالا هذيك المريقه هذيك الدرسه هذيك كامل شربتها. اي فوالا نوتر غاتو. هاوليك لو غاتو ديالنا. فوالا الوغ دوك نقسم سكابيتش. بسم الله. الله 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 الله. Oh là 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 là. Oh ما شاء الله تبارك الرحمن. عليه شويه تاع ليدام. مع هاوليك لو بوكي البارح ما وريتهولكمش بالطبع. هاوليك انا علقته في لا كويزين باش باش يزيد يحمر. هذو اللي قاعدوا شوفوا كي شراه. بون moi j'ai l'eau à la bouche. يعني سامحوني شهيتكم في الجنه. moi je vais goûter tout de suite parce que راني نسنى فيه. بسم الله. شتوني كيفاش كليتو به بالشوك. on jette rien. نقولكم كلمه والله العظيم يا اخي. قلت لكم البارح وليت نحشم والله. كون جو غوت حاجه وليت نحشم وليت ما نحبش نقول او سي اكسترا باسكو صح او سي اكسترا. سي تري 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 بون.
بون ندير شويه معدنوس. pour la garniture. Pour la garniture, نقدروا نديروا quelques tranches de citron. جا بزاف بنين يا ناس، مرقد، جا صح مرقد، شغل ما شغلش. سي تو سامبلومون الانسان لازم يديرو باش الواحد يفهم واش راني نهدر. سي اكسترا والله العظيم. شحال يلي بون، شحال يلي بون. ايه بصح ما جانيش بزاف فيه الخلا سكيفو. شتو واش درت؟ شتو البارح شحال درت كاس؟ لا لا، شتو لي بلا تاعنا الله يبارك. والله نتمنى. فوالا هاوليك لو بلا، هاوليك السكابيتش ان شاء الله. هو عليا طفيت لكم الضو باسكو انا عماني، طفيت الضو. هاوليك ها. دونك فوالا سامحوني دقيقه برك. جو برون اون فوتو لو غاتو باش نقطعه لكم تشوفوه. فوالا قلنا نقطع لكم لو غاتو. بسم الله. جيبوا تبسي. شوفوا بون راهو مازالو سخون مي شوفوا الطرف هذا جو بريفير نحله لكم تشوفوا كيش عامل. شوفوا إلي موسو، سي دو لا موس. تعرفوا العجينه هذه سي لا موس انكرويابل شحال جا خفيف. فوالا الريحه هذه تاع القرفه هذه فريمون والله. je voudrais bien essayez-le والله العظيم. essayez-le بلا كانيل déjà c'est très bon. alors pour les diabétiques ينقصوا شويه السكر ويديروا القرفه c'est très bon والله. croyez-moi c'est il est vraiment القرفه هذه elle donne un goût exceptionnel. نزيد نقطع طرف فاصون هادو ما voilà. Et voilà mes amis, هاوليك encore راه مازالو سخون. alors que normalement que ça soit خبز ولا هكدو الكيك ولا حاجه ما نقطعوهش وهو سخون. il faut pas le couper وهو سخون. donc voilà voilà notre live هذا هو.
La lumière, je la supporte pas. Allez hop. Voilà. Voilà. J'ai goûté le scabbage. Il est grave. Il est grave. Bzaf bnin. Il est très bon. Voilà, donc la réalisation t'as le gâteau et la finition t'as le scabbage. نتمنى ان شاء الله نقراو شويه les messages. Je vais lire un peu les messages. الله يسلمك نسيمه والله essayez-le بالقرفه و essayez-le, il est très bon. كتبي لنا مقادير الكيك. راني كتبتهم، راني درتهم. مكة المكرمة. اختي العزيزة راني لي زانغريديون كاملة راني كتبتهم. الله يعطيك الصحة ويسلم هذوك اليدين. لميا ايتي يسلمك حنونة يسلمك. تينا يعطيك الصحة. برافو يسلمكم يعطيك الصحة. شهيتينا شهيتكم في الجنة. زيكا بيرل دوريون مانيفيك ما شاء الله. ميرسي ليندا بن. dans ma cuisine je le sens. j'ai déjà essayé. واقيلا راكي ديري معايا. ça fait plaisir alhamdoulilah. Merci pour tout. Allah يسلمكم. C'était un plaisir. Et c'est un plaisir de partager avec vous mes saveurs, mes recettes. Voilà. C'est quoi ce VT? C'est les gens de exactement Biskra. C'est un plat très bon. يندار genre de galette يجي ونديروا له يحطوه في المهراز يواسيوه في المهراز سي شوفي اختي العزيزه سي ديفيسيل سي لون سي با ايفيدون ديكسبليكي نديروه ان شاء الله on va le faire c'est très bon c'est très bon Farida alors la mia ayit c'est dommage c'est nous la sardine elle n'est pas bonne oui j'imagine الزول في اللاون فريدة الزول أسلامة بونجور نزيها بنت بلادي يعطيك الصحة. أنايس يسلمك إن شاء الله. D'autres recettes. Demain, soyez au rendez-vous à 14h بإذن الله, heure algérienne toujours. Scabbage. Ça se mange froid. Oui. هكذا يتكل. Température ambiante. أنا عندي صافي قولي 3 heures ملي خرجتو من الفريجيدير هكذا يتكل. سي هكذا سون بان واحد يغمس هكذا شويه في هذيك الشرميله ولا سالاد افيك اون بون سالاد. قعدت لي لا سالاد تاع البرغل اي 100 بركه كتر خير ربي العزيز الحمد لله. Merci beaucoup pour la réponse. Je vous admire. C'est Esmina de Paris. C'est moi qui vous remercie. يسلمك. وردة الأمل ربي يحفظك امين جماعين. لو بليزير اي بارطاجي. ربي يحفظك ان شاء الله. تينا يسلمك. نوريا بونجور نزيها يعطيك الصحه. tu me donnes envie j'adore ça fait plaisir يسلمك. نورا نزيها pouvez-vous nous parler sur les bienfaits du sumac? J'en ai parlé hein. Pas de problème اختي العزيزه. On va en parler. Inch'Allah, des recettes turques, merci, Semia, oui. Alors, demain, il y a une shriba turquia à base de bourgoul et à base de blé. Pour les gens, les maïras fouches, donc nous allons dire comme tout de suite. Attendez. وعندي تاني congelé. Bon, ما كانش نوريه لكم congelé. هاوليك le blé pour demain. D'accord. Sinon, غير بالقرفة غير بوعلية قرفة
بالبرغل. هاوليك شوفوا كيش يجي. سي دو بلي حبه مقسومه ليجيرمون في الوسط. ما تقدروش تشوفوا هكذا من المستحيل. اتاندي مي راهو يتباع، راهو كاين. باسكو انا شوفوا ما نديرش حاجه صا حاجه اللي ما كاش في الجزائر انا ما نديرهاش. شوفوا كيش يجي، راكو تشوفوا. مي هكذا يمي بوكو طون باش يطيب. دونك اللي عنده في الدار يرحم والديكم شمخوه داكوغ. يفو لو ترومبي في الليل في الماء حتى الغدوه من داك، كيما اللوبيا كيما الحميصه كيما هكذا نحطو يطيب. مي يمي بوكو طون. راكو تشوفوا كيش عامل. هذا هو هذا هو il est très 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 bon. allez كلاش نرد التليفون لهيه. ليندا بان فوالا افيك البرغل شريبه تركيه. elle est très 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 bonne والله كرويي موا. ماشي كامل شرابي تاعهم بنان، مي هادي elle est bonne. فوالا دونك حقا ما داخش الكاطو كيفاه. بسم الله. attendez je vais goûter. بسم الله. هذاك التفاح وهذوك سي تري تري بون. حشمت نزيد ناكل والله. ضقت شويه برك. سي ان ديليس. على بالي بلي هذا تجربوه اي vous allez l'adorer والله العظيم. vous allez vraiment adorer la recette هذه. سي تري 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 بون بزاف بنين الله يعطيك الصحة. الله يسلمكم الله يسلمكم. سي افيك ان تري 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 غران بليزير اي فو بوفي با والله العظيم ما تنجموش تتصوروا اكل بوين والفتكم اي اكل بوين نحب ندير لي لايف. تنحوا لي الوحش تنحوا لي الغبينه و سي بيان سي بيان. قولينا لي زانغريديون باش ندير لو مارشي اليوم. بسم الله. شوفي لي زانغريديون ما كاين والو. شريبه elle est très simple, elle est très facile à faire. نسحقوا البصل نسحقوا لا طوماط شويه كونسونطري. le poivron rouge concentré وإلا ما عندكش سي با غراف ديري البابريكا. un peu de farine, tout petit peu de farine. البرغل بسم الله. البرغل واش قلنا تاني. لو بلي سافا نطيبوهم en même temps. هذا ما كان. وشويه فياند هاشي ولا بولي هاشي. مي الوغ ان تو بتي بو نسحقوا يا ربي 200 غرام هكذا حفينه صغيره. هذا ما كان. هذه شريبه وهما يديروا لها النعناع كي طيبوا كامل. انا ندير لها الحشيش مقطفه. دي ماما عندي جو ميتري الحشيش مقطفه سي تو. هذا ما كان. السفرجل الوغ بوغ السفرجل نسحقوا السفرجل بيان سور. نسحقوا الرمان حبه ولا 2 حبات رمان. نسحقوا الجو تاعهم. نسحقوا القرنفل نسحقوا القرفه باتوني. فوالا سي تو. لو سكر ايفيدامون. واش نسحقوا تاني بوغ لو ديسير تاع لي كوا. ديسير تاع السفرجل. هذا ما كان. بون بوغ باش نطيبوا لي كوا اي بوغ واسمو بوغ هذيك لا كريم شانتيي هذيك. بوغ لا كريم شانتيي نسحقوا لا كريم ليكيد لا مايزينا والحليب. هذا ما كان. عنبي صلينا. فوالا دونك ان شاء الله
Tu me fais rire, tu es adorable, masha'Allah. يسلمكم Camilia. Merci. Merci beaucoup. Donc voilà, واش قلنا نديرو غدوة ان شاء الله. et le pain complet, شريبة تركية و et le dessert تاع quoi. هاي ليك لميا عايد درتو plusieurs fois je pense. واقيلا درتو minimum de fois. extra جا هاي الشهي والله. طبعا اخر c'est un beau dessert, c'est bien, il est présentable. Désolée, je voulais dire الله يحفظك. J'ai écrit الله يهديك, pardon. معليش, y a pas de souci. Y a aucun problème. الهداية مليحة. ربي يهدينا إن شاء الله. Oui. C'est bien. Les Turcs font beaucoup de sortes de confitures. Tu peux nous en faire, Inch'Allah. Oui. Oui, bien sûr. Aucun problème. Inch'Allah, Inch'Allah, ya Rabbi, Inch'Allah. Halik, elle a confirmé la mienne. Elle est comme tout à fait. Il est beau, il est bon, il est présentable. Allez. Grâce à toi, Nazi. هاي يسلمك العزيزة. Non, c'est أنا سبة. أنا كما يقولوا طريق. سبة. الفضل تاع ربي سبحانه. الحمد لله. يا ربي عطانا هاد النعمة هذه. الحمد لله. Ça me fait plaisir de partager avec vous mon savoir-faire. Je viendrai faire un stage comme j'ai l'habitude de venir en vacances en Turquie. Inch'Allah, pardon, سامحوني نحل الباب. خوش كالتين. Donc voilà. Aşkım sen açın. Ben biraz canım. Tatlı var. Sen life var. Evet. Değil mi? Evet. Tamam o zaman namazım ben sonra. Şimdi lazım değil. Alors كم قلت لكم اللايف ماشي ما على بالوش اللي درت اللي راني لايف اللي درت لايف قلت لكم لايف سوربريز. فوالا يا العزاز. يعطيك الصحة يا ليندا. يعطيك الصحة يا الفحلة. Ça fait vraiment plaisir. شوفوا, vous pouvez pas imaginer شحال نفرح quand vous réalisez كي ديروا حاجة اللي درتها أنا. Ça veut dire que عجبتكم وزدوا تشكروها لي شوية. يعطيك الصحة ناس. أوه كي شنو ولي واش يلمني والله العظيم. غير شوفوا فرحة كبيرة والله. نفرح vraiment. الله يسلمكم نادية رنجة. ميرسي بوكو. الله يسلمكم. Ça fait vraiment plaisir. On a partagé un bon moment, alhamdoulilah. Merci beaucoup. Ntouma li, vous êtes adorable. Nina. Ntouma li, vous êtes adorable. Je vous adore. Père Dorian, يسلمك. C'était avec plaisir. Et alors, bonjour, je suis nouvelle avec vous. Mamie, ahlan wa sahlan, marhaba bik. Vous êtes la bienvenue parmi nous. Linda Ben, tu es adorable et très gentille avec de suivre tes lives. Merci الحبيبة, merci beaucoup. Alors, نبقيكم بخير وعلى خير. نقول لكم نتهلاو في روحكم ونتهلاو في ماليكم. نزي هاي سدجيك, هذه سدجيك. حبيت كونفيتور دو كوا. الوغ ساميه واش نقول لك دركا. غدوه ان شاء الله حين نديرو ان ديسير ماشي كونفيتور. نديرو ان ديسير تاع لي كوا. اون روسيت ترك تيبيكمون ترك. داكور. و برومي صبري دوك نقول لك ويلا مازال لي ولا غير دوك نقول لك ويلا عندي. جو سي با سي مو ريست
كونفيتور تاع لي كوان درتها دونك نقول لكم وقتاش. يا ربي لا غير باقي خلصت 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 ولا غير خلصت. Non, il me reste plus. Il me reste plus. Je pensais que Bézalette, parce que on n'est pas vraiment amateur, mis à part mon mari. Là, il me reste plus. Voilà. La غالب autrement نوريها لك. Aucun problème. Aucun problème. بإذن الله. شوفي غدوة إن شاء الله نديرو لو ديسير ترك. داكوغ نديرو لو ديسير ترك تاع الاتراك. لا بروشين فوا راهو وقت السفرجل وراه يشهي. لا بروشين فوا نديرو معجون السفرجل avec un très très grand plaisir. ونوري لك كيفاش كومون لو كونسيرفي. يقعد هو انا جاني خويا دو فرانس يا 2 ans. هداك وين رايحه تبدا الكوفيد، هداك وين راح يبدا جا il est venu. درت له معجون تشينا باسكو يحبو، ودرت له معجون سفرجل. كلا عندي ودا معاه وقعد لي غير كي جبدتو كنت نفرز في الكونجيلاتور وصبت بلي ورا فيها جبدتو كلاوه دايوغ حطيتو لي فوازان اللي عرضتهم لي ترك. دونك فوالا نديروه avec un grand plaisir. Pas de problème. Mes amis العزاز j'ai pas envie d'arrêter le live. حبيت نزيد نقعد معاكم ونقصر معاكم. الله غالب لازم ناكلو. On doit manger. حنا مرانا من الصباح فطورنا وعشانا comme d'habitude. Voilà. يعطيكم الصحة de rester avec moi, de passer un moment avec moi. نخليكم بخير وعلى خير. نتهلاو في روحكم، نتهلاو في ماليكم، نتهلاو بزاف في vos parents. وإن شاء الله يا ربي à demain. إن شاء الله à demain à 14h. Soyez au rendez-vous s'il vous plaît. Voilà. Allez, بقاو على خير. في أمان الله. مع السلامة. السلام عليكم. الله مناتل. Görüşürüz.